عاملين ايه يا حبايبي؟ يا رب تكونوا بخير. المنيو بتاعنا اكله جامده جدا النهارده، اكله الغلابه. وكأنك جبتي جمبري، هي ده جمبري الغلابه. عايزه اقول لكم الكيلو منه عامل 40 جنيه، كان عامل عندي. انا كنت جايباه ومخزناه في الفريزر، كنت جايبها لكم فيديو في المشتريات البسارية دي. كانت تحفه وما شاء الله حجمها كبير، ملحمه. كنت شايلاها، يعني قعدت عندي في الفريزر حوالي كده اسبوع. طلعتها طبعا تفك من بالليل، ولازم اغسلها غسلة كده كويسة جدا بمصفى، واشغل عليها مية جارية. وبعد كده هبتدي اعمل التتبيلة بتاعتها. عايزة اقول لكم الاكلة دي كلها كالسيوم. فيها الفايدة بتاعتها عالية جدا جدا، وفي نفس الوقت سعرها متاح على قد الايد. اعمليها وجبة غدا حلوة قوي لعظمك وعظم ولادك. يعني اكلة بصراحة متكاملة. وكمان طعمها حلو، يعني مش هتجبري ولادك عليها، دي اكلة طعمها حلو قوي. انا جبت هنا معلقتين توم كبار كده من اللي انا مفرزاه. توم مهروس عليه بقى ملح، عليه كمون، عليه كزبرة، عليه كركم. تمام، وهحط عليه ليمونة وشوية خل. تتبيلة السمك اللي انا بعملها في كل المحتويات اللي فيها بتبقى سمك. حطيت الخل بتاعي واديها تقليبة حلوة كده. وبعد كده لو عندك وهحط كمان شطة. لو عندك شطة فريش اللي هي بتبقى الفلفل، انا لسه ما خزنتش. تبقى احسن كمان من الشطة اللي انا بحبها دي، اللي انا بحطها دي دلوقتي، دي شطة اسواني. بس انا بحب قوي اللي هي بتبقى الفريش، اللي هو الفلفل الاحمر اللي انتي بتجيبيه وتعمليه. وان شاء الله لما انزل واجيبه هعمله معاكم في فيديو. انا حطيت التتبيله بتاعتي دي كلها، هغلف كل البسارية بتاعتي. وبسيبها في التتبيله دي حوالي ساعه عشان تتبل وتبقى زي العسل. عايزه اقول لكم والله بتتاكل حاف، يعني هي المفروض ان انت بتاكليها بالعيش، بس هي من جبلها بتتاكل حاف. تمام، هخليها لك مقرمشه، هخليها لك طعمها زي الفل. هنا كان عدى عليها ساعه، بصوا الميه اللي نزلت منها. فضروري جدا ان انت، يعني ان انت احسن تحطيها في مصفى، وتحطي تحتها كروانة كده او طبق، علشان خاطر ما تبقاش شاربة مية وتطرطش عليكي وانتي بتقليها. ضروري جدا التكة اللي انا هقولك عليها دي دلوقتي، وانتي بتدقيها كده في الدقيق، واحدة واحدة، ما ينفعش تاخديها كلها على بعضها. يعني بص، انا باخد حبة كده في ايدي، بس واحدة واحدة بفردها من بعضها، عشان انتي لو كلكعتيها هتكلكع معاكي وهتبقى في الزيت مكلكعة، مش هتعرفي تفكيها. ولان هي رقيقه قوي، فلما تيجي تفكها من بعض هتلاقي الراس بتاعتها بتتساوي، هيبقى شكلها مش حلو. لكن حتى في الطاسه بتاعتك حطيها واحده واحده زي ما احنا شايفين كده. والطاسه بتاعتك دي لما تحطي، انا بحط فيها شويه خل عشان خاطر ما تشربش زيت. فاهماني؟ اي مقليات تحطي، عايزه تقلي حاجه حطي شويه خل، بس بعد ما تحطي الحاجه اللي انت بتقليها حطي شويه خل عشان ما يشربش الزيت معاكي. تمام، هنا كنت بقليها اللهم بارك، كنت محمره كمان طبق بطاطس حلو كده جنبها. بصوا انا هطلعها اوريها لكم، يعني هي ما بتاخدش وقت على النار خالص. لمجرد ما بتحطيها كده تقلبتين بتلاقيها خلاص استوت، لان هي حجمها طبعا صغير، فما بتاخدش وقت. وطبعا ما شاء الله انا يعني لونها تحفه، وطعمها كان حلو قوي قوي قوي. ولازم تعصري عليها ليمون اول ما تطلعيها. اي سمك اعتمديها كده. ت... وانتي بتقليه اول ما بيطلع لازم تعصري عليه ليمون. هو السمك لازم معاه ليمون. بصوا انا هنا دي تاني مره بحط فيها برضو واحده واحده زي ما بقول لكم. والله بتبقى زي العسل، بصوا عامله ازاي. كانت ملحمه وكانت طعمها تحفه. والتتبيله ان انا عاملاها وغلفتها بالدقيق ما طلعتش ولا اي حاجه، شايفين. وكان نفسي اسمعكم صوت القرمشه بتاعتها، كانت مقرمشه وكانت زي العسل. هتلاقيها دلوقتي قمر مالية السوق. هاتيها ليكي ولولادك. بصوا انا كنت عاملة طحينة وبتتاكل كده بالطحينة، عايزة اقولكم والله بتتاكل حلو. هنا كنت خلصت وكنت عاملة لولادي كمان كيكة كانوا طالبينها مني. طبعا احنا عارفين في ايام امتحانات بيبقوا عايزين هما الكيكة دي اساسي معانا يعني. بس فانا اهو كنت مخلصة بقى الاكل والحمد لله عملته. وكان ده غدانا يا حبايبي. ما تنسوش بقى اللي شاف الفيديو لحد هنا يعمل لي لايك وشير ويشترك في القناة. هنا كنت خلصت المطبخ بعد ما اتغدينا، بوريكم المطبخ لازم اطلع منه يبقى زي الفل. البوتاجاز اتصبن، الرخامة نضفت الرخامتين. وبس كده الفيديو بتاعي خلاص.